ورحمة الله وبركاته. معكم فاطمة مقطع جديد بوريكم المشتريات اللي اشتريتهم من محل اسمه بوك كفر. هو سلايم، بوريكم اللي هو السلايم الأخضر، ويعطونكم مع أوربيز، يعطيكم ألوان. ثاني واحد هو لون البرتقالي هذا، حتى يعطيكم أوربيز. مكتوب هني كلمة بالجابان، ما أعرف ليش بس قصدي. بوريكم ثالث شيء بس هو مش سلايم. وهذا السيت أوافر، عنده أبيض من فوق كأنه بطل صدقي، وهنا عندي أحمر، هنا فوق أحمر عندي، وهنا تحت عندي جولد. ويكون على لزقة، والثانية صمغ، يعطوكم صمغ. وهذا أول واحد، لا هذا بقول الثاني. والسلايم الأخضر والسلايم البرتقالي. وشو اسمه اللي يكون أحلى واحد فيهم كان هذا، هذا بسويه اليوم، بسويه اليوم وبصور لكم إياه بكرة. وهذا بسويه يعني بعدين مش الحين، لأن هذا الصمغ ماله وايد قوي. ومع السلامة.